بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. نستمروا في الفيديوهات ديال شرح ليغيطاج ونكملوا على ليكزومبل ديال الفيديو اللي داز. دابا غنشرح واحد جوج المسائل، غيكون فيديو قصير ان شاء الله. ليغيطاج سكسيسيف و ليغيطاج مولتيبل. ليغيطاج سكسيسيف مثلا الا بغينا نكريو دابا اون كلاس نسميها بيروكي، نجي هنا وغنكري اون كلاس نسميها بيروكي، وهاد البيروكي سي ان وازو. اذا كاع هادشي اللي كاين في وازو راه غيكون في بيروكي. اذا بامكاني نجي هنايا وندير اكستند وازو، الوغ الت اونطري نزيد الكونستركتور كيتحل المشكل. اش كتلاحظوا هنايا؟ وازو كتورث من انيمال وبيروكي كيورث من وازو. اذا بيروكي غيكون فيه كاع داكشي اللي كاين في وازو، وبالتالي غيكون فيه كاع داكشي اللي كاين في انيمال. هذا هو اللي كيتسمى ليغيطاج سكسيسيف. اذا بامكاني نشيل اون كلاس وارثه من اون اوتر كلاس ونورث منها حتى انا. واضحه؟ اذا بحال يمكن لك تقول دابا بان هذا الانيمال هو لا غرومير الجده، الوازو هو الام، والبيروكي هو لا كلاس في. واضحه؟ اذا ودابا الا جيت لهنايا للمين وكريت ان اوبجي من بيروكي، غندير بيروكي ايكالا نيو بيروكي ونعطي لو نون ديالو بلا بلا par exemple point virgule. alors وجيت لهنايا ودرت لوبجي بيروكي بوين. alors فغي افيشي ليا، ندير هنا شويه اونطري باش يبان لكم. فهي دورمير، مونجي، فولي اللي كاينه في بيروكي ها هي حتى هي باينه. اذا نختار مثلا البيروكي تا هو il فول. نخدم البروغرام فكتلاحظوا هاد الثلاثه دليلين عطاوني هادو وبلا بلا فول، يعني البيروكي تا هو il فول. علاش دابا كرييت البيروكي؟ لان البيروكي عنده واحد الميزه فايته لي زوازو، انه كيهضر. اذا نجي هنايا ونكريو اون ميثود نسميها بارلي. دونك ندير بيبليك فويد بارلي، نجي هنايا ونافيشي سيستيم بوان اوت بوان برينت الين، وندير هنايا 10 كونكاتيني ندير بارل. ولا جيت هنا للمين وحيدت هاد فولي ودرت بلاصه بارلي وخدمت البروغرام فيقول لي بلا بلا بارل حتى. اذا نفس داكشي اللي قلناه ما بين وازو وانيمال يمكن لي نقولوا ما بين بيروكي وازو. اذا بامكاني نبقى غادي في ليغيطاج سكسيسيف شحال ما بغيت. يمكن نزيد ان اوتر شي نوع اخر من البيروكي مثلا يكون مميز، فنكري اون اوتر كلاس وتكون هي لا في ديال بيروكي، وبيروكي هو لا في ديال وازو، وازو هو لا في ديال انيمال. دونك هذا النوع ديال ليغيطاج ما فيش اشكال، بامكانك تبقى غادي شحال ما بغيتي تبقى غادي. واضحه؟ المساله الاخرى اللي ما يمكنش لك ديرها هي ليغيطاج مولتيبل. ليغيطاج مولتيبل ممنوع في الجافا. شنو هو ليغيطاج مولتيبل؟ الا جيت لهاد بيروكي وقلت بانه كيورث من وازو وبغيت نقول بانك كيورث حتى من انيمال، مثلا جيت هنا وبغيت نقول ليه هذا كيورث من وازو ومن انيمال، واش غير درتها سطاليه ممنوعه هادي ما كيقبلهاش. الجافا عقلوا عليها، الجافا ما كيقبلش ان واحد لا كلاس تورث من جوج ديال لي كلاس اون ميم طون. كاينين بزاف الاسباب علاش، انا ما غندخلش في لي ديتاي، عقلوا عليها انه ما كيقبلهاش الجافا. باش نعطيكم غير علاش يمكن. تخيلوا اذا كانت عندي اون ميثود هنايا في انيمال ولا ميم ميثود كاينه في وازو، وكريت ان اوبجي بيروكي وبغيت نعيط على ديك لا ميثود، اين ميثود غياخذ؟ واش اللي كاينه في انيمال ولا اللي كاينه في وازو؟ غدير ليه مشاكل. وجافا كيحاول يكون سامبل، فشنو داروا؟ قالك اسيدي حبس عليا هادشي، ممنوع انك واحد لا كلاس تورث من جوج ديال لي كلاس. اذا ما عنديش الحق ندير هادي. دونك ليغيطاج سكسيسيف مسموح به، ولكن ليغيطاج مولتيبل غير مسموح به في الجافا. مسموح به في واحد الحاله في لي زانترفاس، دابا نجيو ليهم من بعد. اما حتى الساعه في لي كلاس ما مسموحش انك دير ليغيطاج مولتيبل. انا كنتمنى الشرح ديال ليغيطاج مولتيبل وليغيطاج سكسيسيف يكون واضح، ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.